السلام عليكم. هنتكلم النهاردة عن حل العدد الناقص أو المربعات السحرية أو الميسنج نمبر، سواء كنا بنشرحها حساب أو ماث، هي نفس الطريقة. هنتكلم عنها بطريقة سهلة جدا، ازاي توصليها للطفل بأبسط طريقة عمره ما ينساها ولا هيتلخبط فيها أبدا. ده طبعا عشان احنا عارفين ان المربعات السحرية أو الميسنج نمبر ليها أشكال كتير جدا، زي ما احنا شايفين ليها أكتر من شكل المسألة، وبتلخبط الطفل جدا. وعشان نشرحها لطفل تأسيس مثلا او اي طفل عموما، عاوزين نوصلها له بطريقه سهله تثبت معاه وما تكونش صعبه عليه. لو اديتيله اكتر من طريقه للحل، إلا لما تبدا المساله زائد او تبقى المساله ناقص او يبقى الاول، الحاجات دي كلها فعلا بتلخبط الطفل. وشفت اكتر من حد شرحها، بس بصراحه الطريقه فيها لف كتير جدا. النهارده هنقولها بطريقه سهله قوي، وباذن الله هتشكريني عليها. ايه هي الطريقه بتاعتنا؟ انا عندي هنا دول الاربع صور اللي ممكن نشوف بيهم المساله بتاعه العدد الناقص او المربعات السحريه. ان يكون عندي العدد الاول هو المفقود، تمام، والمساله زائد او بلس. يكون عندي العدد الثاني او في النص هو اللي مش موجود والمساله برضو بلس، تمام. او يكون عندي المساله ماينس او ناقص او طرح زي كده، والعدد اللي في النص هو برضو المفقود، او العدد الاول والمساله برضو ناقص او ماينس، والعدد الاول هو اللي مش موجود. طبعا عشان اقعد اقول له كل واحده من دول هنستخدم معاها طريقه، او مثلا في واحده من دول معينه هنستخدم معاها طريقه معينه، برضو هتبقى حاجه بتلخبط على الطفل شويه. فانا لازم اوصلها له بطريقه سهله، وكمان استخدم كلمات تثبت معاه في مخه، فالموضوع كده يكون اسهل عليه كتير. طيب هنعمل ايه بقى عشان نوصلها للطفل بتاعنا؟ في البدايه هقدم له الاربع صور بتوع المساله، هو ده الصح، تمام. ان انا ادربه على الاربع صور او الاربع اوجه الموجودين بتوعها كلهم مره واحده كده، بقدمهم له. وبعدين بقول له خلي بالك يا شطور، في طريقتين عشان نحل بيهم المسائل دي بمنتهى البساطه. ايه هما الطريقتين؟ اول طريقه والاهم واللي انا ميزتها هنا بلون مميز، تمام. لو المساله عندي ناقص والاول هو اللي ناقص، يبقى هنجمع. لو المساله عندي ناقص، تمام كده، والعدد الاول هو اللي ناقص، هنعمل ايه؟ هنجمع. بنعمل دي كده ماجيك او سحر في مخنا، ونحول الايكوال دي لبلس او زائد، ونجمع الرقمين دول ونطلع هنا الميسنج نمبر او العدد المفقود. وادربه على الحته دي كويس قوي، تمام. ممكن نعملها له زي اغنيه كده، هنقول له لو المساله ناقص والاول هو اللي ناقص، يبقى هنجمع. لو المساله ناقص والاول هو اللي ناقص، يبقى هنجمع. خلاص كده عرفنا دي وخدنا بالنا منها. وبعدين ايه الطريقه التانية؟ الطريقه التانية بقى اللي انا هقول لك اي حاجه غير كده هتعمل ايه. امسك الصغير، عد لحد الكبير، تطلع اللي مستخبي. لا تاني عشان هنتلخبط. لو المساله ناقص والاول هو اللي ناقص، يبقى هنجمع. خلاص دي عرفناها. يبقى في شرطين لازم يتحققوا عشان نجمع. لو المسألة بتاعتي كانت ناقص والعدد الاول هو اللي ناقص، يبقى هنجمع. خلاص كده طلعنا الميسنج نمبر. طيب ايه الطريقة التانية؟ اي حاجة تانية غير كده هنعمل ايه؟ نمسك الصغير، نعد لحد الكبير، نطلع المستخبي. سواء كانت المسألة ناقص او المسألة زائد او مفيش مشكلة خالص، كله بعد كده زي بعضه. يبقى انا بس عليا ان انا اعرفه دي، افهمها له، احفظها له. بعد كده خلاص اي حاجه تانية ايا كانت المساله بقى زائد او ناقص، المستخبي او الناقص ده كان في الاول كان في النص، هجيب المساله بمنتهى البساطه. ودي اسهل طريقه توصلي بيها للطفل العدد الناقص او المربعات السحريه. طب تعالى نشوف الطريقه دي صح ولا ايه، ولا بنفتي مثلا. احنا قلنا ايه اول حاجه؟ خلينا نبدا دايما باللي احنا مش عارفينه، ندور في المسائل على الشرط بتاعي، خلاص، او الاغنيه بتاعتي. لو المساله كانت ناقص والاول هو اللي ناقص، يبقى هنجمع. خلاص كده. وطبعا نجمع دول فهيطلع عندي هنا 12، سهله دي، صح كده. يبقى 12 minus 5 equals 7، مظبوط. طيب غير كده بقى ايه اللي هيحصل؟ اي طريقة تانية هنعمل ايه؟ هنمسك الصغير، نعد لحد الكبير، نطلع مين؟ اللي مستخبي او المفقود او اللي مش موجود معانا. تعالى نمسك الصغير كده ايا كان بقى واقف فين. عندي هنا مين؟ السبعة او السفن، تمام. نمسك السبعة ونعد لحد ال11، هيطلع عندي هنا 4. طب تعالى نتأكد المسألة صح ولا لا. نحط السبعة كده في مخنا ونطلع الاربعة على ايدينا، هيطلع عندي 11 او 11، مظبوط. طب يلا اللي بعده. قلنا اي طريقة تانية غير الطريقة بتاعتنا هنمسك الصغير، نعد لحد الكبير، نطلع اللي مستخبي، تمام كده.
وانا قصدي اقول له المستخبي هنا عشان تثبت في مخ الولاد، بيحبوا التلاعب بالالفاظ شويه عشان تثبت في مخهم او تدعي بيخيلوا يعني. تمام. نمسك لو مسكنا التسعة او الناين وعدينا لحد الفورتين، ايه اللي هيطلع معانا هنا؟ هيطلع عندي هنا 5. طب صح كده؟ نعمل كده المسألة، هنحط دي في مخنا والخمسة على ايدينا ونقول هيطلع عندي صح، المسألة صح، يبقى انا كده ماشي صح. طب تعالى نتأكد من الأخيرة، قلنا ايه؟ المسألة دي لا مش هو اللي معايا، مش الأول هو اللي ناقص والمسألة ناقص، لا. يبقى هنعمل ايه؟ هنمسك الصغير نعد لحد الكبير ويطلع عندي هنا 4، ونيجي نتأكد كده نقول ان 12 minus 4 equal 8. يبقى كده تمام. ودي كانت اسهل طريقه نحل بيها الميسنج نمبر، سواء كنا شغالين في حساب بالانجلش ماثماتيك او شغالين حساب بالعربي، هي نفس الطريقه. ممكن هنا بقى نبدا نكبر الارقام، مفيش اي مشكله طالما فهم القاعده الاساسيه او الطريقه الصح، مفيش مشكله خالص لو الارقام دي كترت معايا وبقت ايه 2 digits او 3 digits، 3 ارقام او 4 ارقام او 5. هنفضل ماشيين بنفس الطريقة. لو المسألة ناقص والأول هو اللي ناقص يبقى هنجمع. أي حاجة تانية هنعمل ايه؟ نمسك الصغير نعد لحد الكبير هنطلع المستخبي. أتمنى تكون الفكرة عجبتكم، ونتقابل بإذن الله مع تركاية جديدة من تركات التأسيس.